عصافير وتكاثر العصافير. يلا انا بص يا بابا، بص انا مش عايزين يطلع من العيش خالص. الذكر اهو بيلاقي النتاية. قول لهم الذكر الاصفر استنى بس. خليك نعرف عزمنا كمان. هما طبعا زي ما تقول اللي اتحرجوا مننا ان احنا واقفين طبعا معاهم واحدة واحدة اهو. طب نجليهم شوية وهما هيتعملوا. كنت ماشية بسم الله ما شاء الله. دي البناطيل بتاعتنا حاجة بسم الله ما شاء الله. ده ذكر كبير، ده ذكر كبير واخد نتاية بندية اهي. ده ذكر نتايته في العش. ده ذكر بندد فاتح. بص ما شاء الله. بص يا جدعان، الميزة في البندد بقت صح، بتلاقي التاج في دماغه كده زي ما انتوا شايفين التاج الابيض دوت. وده برضو بناضد. ده ذكر بندد برضو. ده ذكر فلل. بسم الله ما شاء الله. ده ذكر فلل. ده فلسطين ده. ده قص البينو. بص يا جدعان الالبينو الصح تبقى عيونه كده ايه، عيونه حمرا. بسم الله ما شاء الله. بص الدروب بتاعته احنا بنسميها دروب، بس تبقى عينيه حمرا. ده ذكر بندد. ده ذكر البينو وبينتهي البينو. بص الميزة العين الحمرا بتبقى جميلة ما شاء الله في الالبينو. دي سلكت العصافير بتاعتنا. ده الكوكتيل. طبعا الجو دلوقتي ساقع، طبعا لسه مقفلناش، هنقفل لهم بإذن الله. ده ذكر كلير. انت جوه. بس يا سيدي ده ذكر كلير. بسم الله ما شاء الله. نتاته طبعا جوه في العيش اهي. كلير برضو زيه. بنحب يا جدعان برضو نختار الالوان ونوفق الالوان. ده ذكر بندد. دول جوه سوا. ده يا جدعان بقى فرخينة كده زي ما انتم شايفين. برضو الحمد لله فرخين بناضد بس. ده كلير. الاسترولي ده. دول استراليات فوت. بسم الله ما شاء الله. ده كوكو ده بتاعي ده. كوكو. توكتيل حبشي. ده شغلنا الحمد لله. ده فيشر اهو. من نعم ربنا علينا. فيشر اهو. ده الفيشر. طبعا الفيشر زي ما انتوا فاهمين بيخاف. يبقى قاعد جوه في العش بيخاف. بسم الله ما شاء الله. ربنا يزيد ويبارك. بسم الله ما شاء الله.
ويا جدعان اي حد عاوز معلومة على العصافير ويستخدم حاجة على العصافير، احنا بفضل الله نفيد اي حد في العصافير، والله العظيم مش كلام. احنا خبرة باذن الله، احنا بربي عصافير من زمن الزمن وخبرة في العصافير، واي حد عاوز يستفهم اي حاجة في العصافير احنا تحت امر اي حد. وبرضو من سلكة العصافير بنمسي على اخواتنا وحبايبنا غوية الحمام، بمسي على اخونا طارق وانا عم لسه وعم ديستا، حاج ديستا حبيبي، حاج حسام البركة، الناس حبايبنا، وزبادي. الكابتن زبادي، احمد فرخة، محمد فرخة، والناس الغواية المحترمة اللي جنبينا، أذى. الناس بنحبها، وأذى. واحمد اذى، وكل الناس المحترمة بنمسي عليها. مصطفى عيد دول على حبايبنا. قد مصطفى عيد هو على قد. خلاص يا صولي بقى. قارون. دي غاية مصطفى عيد على قده عشان المعلم ياسر العيب يا سي. احلى مسا على الدنيا كلها، احلى مسا على حبايبنا. بمسي على ابو حازم التربو حبيب قلبي، ان هو نزل الجمالية ومرة ومرتين ما عرفش اشوفه. بمسي على كل الناس المحترمة، بمسي على الحاج فتحي الساعي عمدة الحسنية، والحاج يسري الشامي، واخويا حبيبي حسن فونيا، واخويا ميشو، وزبادي باب الشعرية، وكل الناس المحترمة. بنمسي على الناس المحترمة كلها، واحنا مسا عليكم من قناة اخوك حمادة يونس. بص يا جدعان، احنا هنشوف تكاثر العصافير ما شاء الله. في ناس يعني بتبقى عايزة تشوف التكاثر وأمير او الذكر، مفتوحي. او بمعنى اصح بس وضع على عم مفتوحي. الذكر وهو بيكسر النتاية. الشعب. تزوج. استنى يا سيدي. دول يا جدعان اول جواز ليهم، والذكر يعني العصفورتين دول اول مره جوزهم. كانوا طالعين عندي هم زغاليل وشبكتهم واديتهم باب ومجوزهم. الفخامة. واحنا اطلع يا على فخم. اطلع فخم، اطلع فخم. على فخم. مسا عليكم على عليا كمان اهي. ومن قناة اخوك حمادة يونس. ورجعها اهي. وان شاء الله لو عجبكم الفيديو الفيديو دوس لايك واعمل اعجاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.